تفضل. مثل ما قلت لك، انا اسماعيل شلبي وعندي شغل كلش مهم وياك غفور افندي. اسمع اسمع اسمع، لا تقاطعني. وين اقدر اشوفك؟ بلي غير اشوفك حتى اقول لك شنو الشغلة المهمة. غفور افندي، انا سامع انت انسان خوش ادمي وما تخاف من احد. لعد ليش مرتبك وخايف؟ اسمع غفور افندي، غفور يا افندي. زين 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 زين، غير وقت. شو يريد مني؟ غفور افندي، هم تجي للدرب، لازم اجيبك الطريقي. مالي. بلى. اروح ابو جودي اقعد شوي احسن. قادر بيك هنا قاعد زين ومرتاح. لا لا، ما مرتاح هنا، يعني اذا ما اشوف هذا اسماعيل قبالي ما ارتاح. اروح هناك احسن حتى اسمع حكي. زين قادر بيك، اصيح لك عبد الله افندي يقعد يمك. لا لا، ما يجون يقعدون، والما يجي وياك تعال وياك. وجودي شوفه شوفه اجا يمنا. اسماعيل شلبي اذا ما قاعد بمكانه هو هم يقعد بمكانه. عجيب امور غريب قضية، يعني صدق صارت لعب جهال. أنا ما أصير طرف، أنا ما علي بيهم، ما أروح له ولا أنطي وجه. لا لا لا، بس أنا ليش خايف؟ هم غلط، هي غلط. أشوفه وأشوف شي يريد، بس أرده، إيه أرده، وما أقبل منه ولا كلمة بيها ناقصة على قادر بيك. أنا شوية أروح للمحل وبعدين أرجع لكم. يلا حماد يلا. الله وياك، الله وياك، في مال الله، في مال الله قادر بيك. يا بعد ارجع لكم، ارجع لكم. هذه قاعدة حلوة بالقهوة هنا، واحد يسمع حكي هواية، يسمع اخبار تنفع. يلا حماد يلا. في امان الله، في امان الله، في امان الله، في امان الله، الله وياكم. ايوه. غفور غفور. اقول اكو شيء مهم. لا قادر بيه. زين، ما حد خبر علي؟ لا لا. زين زين، اذا عندك شغل روح شوف شغلك. انا شوي اقعد اسولف ويا حبادي. أنا أروح قادر بيك، بس شكو؟ ترى قبل شوية خابرني إسماعيل شلبي. منو؟ مرحبا ام عطية. هلا بك اسماعيل شلبي. اقدر اخش ام عطية؟ لا، ابو عطية مو هنا. ها؟ انا جيت عليه، وين راح لعد؟ الصدق ظل بالي يمه. اخاف راح للقهوة. يمكن، انا ما مريت للقهوة. لعد روح تلقيه هناك. اقول ام عطية، اشو ما جيتي على الهدوم؟ شنو صار شيء؟ لا اسماعيل شلبي، ماكو شيء، بس ابو عطية يجي ياخذ الهدوم هو. مو اخاف ينسى، لو اني انسى. تعالي انت بلا زحمة. لا ابو عطية ما ينسى، انا عندي شغل. اقول ام عطية، تطلبيني شيء يعني كروة غسل الهدوم؟ لا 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 ابو رؤوف. زين بعد اخذي هاي الفلوس على حساب ام عطية. لا اسماعيل شلبي، بعدين انا عندي شغل. بعدين زين، اني رايح للقهوة. في امان الله ام عطية، في امان الله. حسيتي زكية، هاي وين كانت لك؟ عاف كل النسوان اجا علي. اقول له لابو عطية يطلع من عنده. الو، بلي محل اسماعيل شلبي. لا ما موجود. منو جنابك؟ قادر بيه؟ شوف رؤوف، تقول لابوك بعد لا يخابر المحل عندي، بعد لا يخابر المحل، يقول لك خليه يبتعد عن دربي. هو كل الزين يعرف يعني شنو من شيء، ويعرف شلون ادق دقاتي. يقول له بعد لا يخابر لا على عبد الغفور ولا على اي واحد عندي في المحل، فهمت؟ غفور افندي. بلي بك. غفور، شوف هذا اذا خابرك مرة اخرى سد التليفون ابوك. ما تقول لي قادر بيك انتم ليش مخلينا بالوسطيه؟ ايش تردون من عندنا؟ انت عجبتك هاي المعاملة، شو تخليه يخابرك؟ اني داز عليه خط المصخم حتى يخابر، شال التلفون وخابر، شو اسوي له؟ بعدين ترى اني مو ملك لاحد. اسمع دا اقول لك غفور، انت ما تعرف شنو هذا حسبته، هذا ما تعرف الحسبته شنو، هذا يدور داير مدارك، انت يدور داير مدايرك، يريدك يمه، يريدك تبتعد عني، يريد يخليني وحدي. انا هسه راح اروح للقهوة واشوف شكو عنده، اشوف شكو عنده. عمي قادر، عمي قادر، عمي قادر. شكو له، شكو. انا رحت على رحامي وقلت له. ايوه وش قال؟ ما قبل يجي لهنا. نروح لمرت الاخرى قنعه، لح عليه رجع. لا عمي قادر، انا ما اقدر اقنعه، هو قنعني. قنعك؟ قنعني حتى ابطل من عندك واتعلم مصلحة. وش تقول لك؟ اسمع رجب، بعد ما عندك لا تقعد وياه ولا تروح يمه. تعال تعال حمادي، حمادي تعال خذ لي القهوة. يا تعال ساعة. اسمع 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 عمي قادر، هاي الحكاية انت بعد ما لا تقولها، هو اخويا وانا اخوه، هو يحبني وانا احبه، انا رجب. أنا هم لازم أقول له زوجني. ليش بس إبراهيم؟ لا ما يرضى، يمكن يصيح علي. خليه هسه هو من كيف يزوجني. بلي ايه نعم، محل اسماعيل شلبي. حسنية خاتون؟ لا لا هسه هو مو هنا. اني ابن رؤوف. ما يخالف، اقول له. حسنية خاتون، حسنية خاتون. هاي ولية اسماعيل شلبي. يجوز هو هم يريد يتزوج. ليش لا؟ بس وين الصدوق وين الكذب؟ ما ادري. رؤوف، بلي يابا. تروح هسه للبيت وتخلي بالجنطه دشداشتي وخاولي. نعم. والك هم دشداشه وخاولي. وهالليله نام بالاوتيل. بالاوتيل؟ بلي. وتقول لاخوك احنا باكر المغرب راجعين. وعيد الحكاية قدامه مرتين وقدام البنية، افتهمت؟ زين يابا زين. تروح بالعربانه ما طول مرزوق بعده واقف. ها ايه. يابا قبل شوية خابرت عليك وحده اسمها حسنية خاتم. منو؟ حسنية خاتون، ويمكن تعرف انت كنت بالبصرة. تعرف؟ اي بلي تعرف. قالت ابوك اجى من البصرة. هاي ما اعرفها ابدا ما اعرفها. على كل حال هسه انت تروح للبيت وتخلي بالجنطه هدومي هدومك، وتقول لاخوك احنا باكر المغرب راجعين، فهمت؟ يلا روح. اي. الو، حسنية خاتون؟ بلي اسماعيل شلبي. شلون عرفتي صوتي؟ والله قالوا ذكية كلش. فاطمة، هذا الثوب أحلى من ذاك اللي كنتي لابسته. حلو؟ اي حلو. عندي بعد احلى منه. ما شايفه. هسه من تخلص اكل لبسه حتى اشوفه. لا خليه بعدين. زين كيفك؟ زين اذا تردين لبسيه. هم كيفك. باكر زينة مو؟ وطرشي هم زين. هذا يسوي احسن طرشي بكل بغداد، اذا تردين اجيب لك منه كل يوم. جيب ابراهيم. ابراهيم ممكن جوي جوي. ابراهيم ها ايش لونك ابراهيم؟ زين. يبين كنت تتغدى ابراهيم. انا جاي اخذ هدومي وهدوم ابويا، احنا راح نبات بالاوتيل وباكر المغرب جايين. دي روح كمل غداك ابراهيم. ابراهيم احنا هاليوم راح نبات بالاوتيل انا وابويا، وباكر المغرب جايين. افتهمت ابراهيم؟ ابراهيم سأله رؤوف قول له ليش راح ينامون برا؟ زين زين. احنا هاليوم راح نبات بالاوتيل اني وابويا، وباكر المغرب جايين. افتهمت ابراهيم؟ لويش راح تنامون بالاوتيل؟ ابويا قال اعيدها عليه مرتين، بس اني اعيدها عليك 3 مرات. احنا راح نبات بالاوتيل اني وابويا، وباكر المغرب جايين. افتهمت ابراهيم؟ ايش بيك رؤوف؟ هو هاني شبيه لو انت شبيك؟ سد الباب وراك زين. افتهمت ابراهيم؟ ابراهيم اشو مثل اللي يهدد. سمعي فاطمة، اليوم راح يباتون بالوتيل وباكر المغرب يجون، افتهمتي؟ دقومي. خليل، قلت لها اني اجي واني اختار اليوم اللي اجي بيه. والله اسماعيل شلبي ما بيها شيء، انا اشوف له اليوم اذا ما عندك شغل تقدر تتفضل عندنا، يعني شرفنا اليوم. والله اليوم ما اريد اشرفكم، اني اختار اليوم اللي اشرفكم بيه. اسماعيل شلبي يعني هاي اخر حكاية؟ لا، هاي مو اخر حكاية. اكو شيء بعد؟ اي، حكايتنا وين وصلت بيها؟ اني اعطيتك مقدمه، ما اريد تروح بلاش. اسماعيل شلبي على بختك، شلون تروح ببلاش؟ اصلا اني ولا ناسيك. ثم هاي ليش دي اقول اليوم لو تشرفنا وبيت حسنيه خاتون حتى نتفاهم على القضية. خليل، ما يراد لها اي تفاهم، واحنا اتفقنا على كل شيء، مو؟ بل اسماعيل شلبي. خلاص، كل ما تجيب لي اخبار قادر بيك بسرعة، كل ما العب ايدي بسرعة. صار اسماعيل شلبي، صار، راح احاول وبكل سرعة. زين لعد، روح شوف شغلك، وبعد لا تجي لي اذا ما عندك شيء بيه فائدة الي. صار اسماعيل شلبي، صار. خليل، بل اسماعيل شلبي، لا تنسى تسلم لي على حسنيه خاتون وتقولها ماكو داعي تعزمني، اني اجي باليوم اللي اريده. صار اسماعيل شلبي، صار. عيني قادر بيك، ترى هذا بعد ما يأمن بي، اي لأن شاف بي. يعني شنو قال الشرف عني؟ ايش قال لك عني؟ قولي قولي حسنية. وايش بيك تخربطت عيني قادر بيك؟ لا لا، ليش تخربطت؟ بس وشلون يعني يعرفوا عني؟ ايش قال لك؟ هو ما قال شي قادر بيك، اي ما قال شي، بس حكي مبين هالشكل. يقول لي حسنية خاتون روحي قولي له عبد القادر بيك اني ما انصح. قل لي قادر بيك، ليش هو اكو شي بيناتكم؟ لا لا، هذا يريد ابو قرصانه، ايش بالك وياش تنطي اللزمه علي انا؟ اي مو اني همينه هواية غشيمه، معود 100 مثل احطهم بجيبي. عافية عافية حسني، عافية. اقول يعني حسني انت لزمتي فد راس خياط. والله تريد الصدق قادر بيك، هذا حكايته مشكوك بيه، اي لان هو وولده مثل سر ببير، واحدهم يخاف يحكي له سر حتى لا يزل لسانه ويفضح له شيء. اقول حسني انت على اساس تعزمي، ايش صار من العزيمة؟ ما يقبل يجي عندي عيني قادر بيك، ما يقبل لان يعرف علاقتي بيك. اي هو كل شيء يعرف عني، لان هذا يمكن مرزوق يحكي له، ومرت مرزوق هم تغسل هدوم عنده يمكن تحكي له. قل لي قادر بيك، اسماعيل شلبي بالقعدات والونسات شلونه؟ والله عارف القعدات والونسات غير شكل اسماعيل يعني. لازم قعداتك هواية ويا عبد القادر بيك. لا والله يعني غير الناس يحكوا لي. لا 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 لا، مو هذا الحكي عبد القادر بيك، انت لازم تعرف كل شيء عنا، اي ولازم واكيد اكو سر بيناتكم، واني اذا ما اعرف هذا السر وهاي الحكاية ترى ابدا فلا اقدر اخم مية، اي تمام لو لا؟ والله يعني شاك يعني اخاف هو مو ذاك الاسماعيل. هو ذاك الاسماعيل، يخلي نقول هو ذاك الاسماعيل. لا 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 لا، مو هو، مو هو. قادر بيك، اذا انت ما تحكي وتظل شاك بي وهو ما يحكي ويظل شاك بيك، زين انا شلون راح اعرف الحكاية من عندكم؟ يعني انا اشوف لو تبتعد عن هذا كله، يعني تريد الحقيقة، احنا ياهم مالتنا، ها هم بيناتهم. عبد الله افندي، انا اعرف شيء وانت تعرف شيء. يعني شنو؟ عبد الله، انا مو انت ولا مرزوق ولا ابو جودي. اني محلات وبيوت وخانات قادر بيت. تعرف شنو المعنى؟ يعني ما اقدر اعوف كل هذا واصير غش. إيه، كل هذا دوخة راس الك يا غفور يا اخويا. علمت على الدوخة هاي قادر. بعدين شو تريدني اصير غير ذاك الكاتب اللي ياخذ 15 دينار وربع بمحلات قادر بيه؟ والله انا شايل لك هم، مو شلون مشان يعني، لان انت واقع بين حانة وبين مانه. عبد الله افندي، توقف لو يم مانه لو يم حانة. يا معود هو ايش قد العمر وش بقى منه؟ يابا اليوم انطاني دينار من وديت له الهدوم. كان قلت له بعد بعطيه ما تغسل هدوم. ها شلون اقول له هيجي يا معوده؟ الرجال ما طالع منه فشي غث. والله لساني هم يرهم على هيجي حكي. ليش ما يرهم؟ هم رجعنا على مستحاتك ابو عطية؟ اي ما بها مستحى، بس اذا سالني وقال لي ام عطية ليش ما تغسل هدوم شو اقول له؟ قل له وجعانه. وجعانه؟ شلون وجعانه؟ اليوم وجعانه، باكر هم وجعانه. تريد الصدق ابو عطية؟ اني حتى شهرته ما يعجبني اشوفها بعد. عجيب، ما تقولي لي اكو شيء؟ لا ماكو شيء. ام عطية انت ايش بيك؟ ايش جرالك؟ ما تقولي لي. هسه الرجال زوج ابنه، وبعد كم اسبوع العروس من تخلص ايام العرس هي تغسل الهدوم. والله تريد الصدق ابو عطية، اني لو يطح بيدي حتى انت اخليك تبطل منه. عجيب، والله هذا الحكي بيه معنى. لا اروح للقهوة هواي احسن لي، ما يعجبني هيك حكي. ابراهيم. ها؟ ما تنام؟ ما نعسان. احنا هاليوم راح نبات بالاوتيل، انا وابويا، وباكر المغرب جايين. افتهمت ابراهيم؟ افتهمت ابراهيم، افتهمت. ظل قاعد هالشكل؟ تعال نام. وين انام؟ نام. زين. ابراهيم شبيك؟ ما بيا شي. شنو نجيب ريوق باكر؟ جيب قمر. زين. ابراهيم باكر اريد اروح لبيتنا. ليش؟ اريد ازور ابويا وخالتي واهلي. وهم ترجعين؟ ما ادري، انت تعال احكي ويا ابويا. شنو؟ شو احكي ويا ابوك؟ قل له ارجع لو ما ارجع. لا فاطمة، لا ترحين، هذا هم بيتك. لا ابراهيم، هذا مو بيتي، مو بيتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا مختار، اهلا. الله بالخير ابو داوود. الله بالخير اسماعيل شلبي. الله بالخير ابو فاطمة. الله بالخير. اقول ابو فاطمة بلا زحمة لو شوية هنا يمي عندي فد حكاية صغيرة وياك. اشرب شاي واجي قادر بيك، عندي شوية شغل ويا ابو جودي. ابو جودي؟ بلي شلبي. نسيت اقول لك، قدور الحمال ما يمر يمكم بالقهوة. قدور الحمال؟ والله شلبي اني لا سامع بهيك اسم ولا اعرف هيك واحد. خاف شوف مثل هيك ادمي خبروا عليه الشرطة، ترى هذا حرامي والي شخصيا باقي. ماضي قم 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 خلينا نطلع من هاي القهوة، قم قم خلينا نطلع من هاي القهوة. ما يعجبني القعدة هنا، هاي القهوة وهاي الولاية تلف شكول شكول. شوف شوف رحومي شلون شنو قلت له. اول ما جيت عليه قلت له اسمع اسمع عمي قادر بيك. لا والله ما قلت له عمي قادر بيك، قلت له شوف شوف قادر بيك، ترى رحومي اخويا، هو يحبني واني احبه واني ما افارقه ابد. تدري هو ايش قال لي؟ قلت هو يعلمك خليه يروح يبات برا. اي قلت له بعد. طبعا انا ما اقبل واحد يحكي عليك، ما اقبل. انا تخبلت. شوف قلت له اسمع اسمع قادر بيك، رحومي اذا يروح يبات برا انا ما اروح ابات برا. قلت اي سكته. بعدين شفته هو انقهر وبكى، وحتى عمي غفوري هم انقهر عليه. معود انت هذولا ما تعرفهم زين، هذولا يعرفون شو وقت يبكون وش وقت يلزمون بيديهم العودة. حوي؟ ايه عمي قادر واسماعيل شلبي صايرين مثل العداوة، يمكن بيناتهم راح يصير شيء. اي يا رجال يمكن يصير بيناتهم شيء اذا ما كان صاير بيناتهم شيء من قبل. يعني شلون راح حوي؟ هسه انت ايش خابص نفسك بهذولا يا رجال؟ ما عليك بيهم. اقول ها انت شفتها اليوم القمره؟ اليوم راحوي شفتها من طلعت. ايه بس اليوم ما اكلنا باقله. لعد شكلتوا؟ اكلنا قمر. اليوم جابت لي قمر. رحومي ايش قد طيب القمر؟ اني عمري كله ما ضايقه للقمر، اليوم ضقته من ايد قمره. اقول رجب، ها؟ انت تدري حكيك صاير مضبوط، يعني ما تخربط مثل قبل. هاي لازم قمرة تعلمك. اي رحومي هذا اللي يحب هيك يقوم يحكي. انت تحبها هواي القمرة مو؟ اموت عليها. تدري رحومي اذا راحت من عندي شو يصير بيا؟ شو يصير بيك؟ يمكن اموت. فاطمة انت حلوة. انت هم. انت كلش حلوة. فاطمة ابويا هواي يصيح، فأخاف يصيح عليك، فأنت لا تزعلين، زين؟ ليش يصيح علي؟ هو عصبي كلش. اني ابويا ما يصيح علي. أنا مرات أبويا يضربني وأنا بهذا العمر. ليش تقبل؟ شو أقدر أسوي له؟ هو أبويا. أنا أبويا ما يضربني، أبويا يحبني هواية. أنا هم يحبني، بس هو عصبي كلش. زين إبراهيم، أنت ما تصير عصبي؟ أني ما أصير عصبي فاطمة، ما أصير عصبي. أنا ما أخليك تصير عصبي إبراهيم. صدق فاطمة؟ رجب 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 رجب، اقعد اقعد، صار دنيا الصبح. زين زين، اقعد احكي لي شو حلمت اليوم؟ ام نفس الحلم لو غيره؟ اليوم حلمت اكيد قمر. هم زين قمر ولا باقي له. يلا دقوم قوم، صار دنيا الصبح. يلا يا تاني اروح يم قمره. ايه روح سلم لي عليها وقولها رحومي هواي يريد خاطرك. اقول رحومي؟ ايش انت شايفها؟ شفتها ايش قد ما حكيت لي عليها وش قد ما حكيت لي على الحلم، حتى اني قمت احلم بحلمكم واشوفكم قاعدين تاكلون باقله. زين هي شلونها؟ حلوة كلش حلوة مو؟ عافية عافية رحومي عافية، والله كلش حلوة. اعرفك زين رجب، اعرفك ما تحب الا وحدها حلوة، ومثل ما قلت اخذت قمره. ارجع انا رايح. رجب ها؟ هاي وين؟ كنت افكر بقمره. باب روح يمها واقعد يمها واحكي وياها احسن ما تظل تفكر بيها. اي خوش. اقول رحومي؟ بل يرجع. انت تحب نزيره مثل ما اني احب قمره؟ يعني غير شكل. يعني شنو غير شكل؟ شلون؟ بعدين احكي لك كل شيء. رجع. خلينا نروح هسه بيت نزيره. أنا رايح. رجع. يحبها مثل ما أني أحب قمره. أم عطية، ليه ما تقولي لي شبيك؟ ما بيها شيء أبو عطية. شربت شايك؟ تحكي وياي هالشكل وتقول ما بيها شيء. ما بيها شيء يا أبو عطية، هيك ذكرت أمي وأبوي. يا با يا معودة، ذولا ماتوا من زمن دقناوس، هسه تتذكريهم؟ أنت ما راح تروح للقهوة؟ إيه يابا طالع طالع. بس لا تنسى أبو عطية، لا تجيب هدوم اسماعيل شلبي. لا حول ولا قوة إلا بالله. هسه ما تقولي لي ويش؟ هسه إلا أقول لك هذا.